خلينا نفرجيكم كيف العزبة عايشة. يا محلى السجادة. هي المجوزة مش عارفة كيف بدها تطلق، مطلقة ضايعة مش عارفة شو بدها تعمل، العزبة عم تفتش على عريس. لشو الزواج؟ وين مخبي وجهي من الناس؟ كلهم رح يسألوني ليش بنتك اللي صارت قد الجحشة وبعد ما تجوزت. لا لا.